السلام عليكم خوتنا العزاز، بعد غياب طويل تاع خونا مصطفى اللي قضى مدة شهر في الكويت. السلام عليكم خوتي المتابعين، واش راكم؟ الطبيب الدكتور. العودة باذن الله ان شاء الله مع خويا قاسم. خوتنا تشفاو كامل كي جينا لهذا البرج مراقبة، كاين اللي قال لنا هذا برج مراقبة. كل واحد واش قال في التعليقات. الفيديو تاع هذا البرج فات المليون مشاهدة. احنا لا عاودنا ولينا لهذا البرج، ولينا لهذا البرج. بعث لي واحد قال لي خويا العزيز، قال لي احنا كاين ثمانية في العالم، قال لي يسمونا الكواسر، يقراو واحد الاشارات. شاف واحد الاشارة في واحد الحجره، قال لي هنايا كاين ممر تحت الارض، رانا رايحين نشوفوا. يتبان لي باللي كاين في الحجارة هذيك. دوك تشوفوا معايا واش شاف السيد، واش قال لي، وعلاش جينا هنايا. تبعوا معنا. هاو البرج تاع المراقبه، وها هو شاف السيد، قال لك هنايا كاين اشارة في الحجر هذا. سمعت حاجة طارت. سمعت. هنا يبان شغل بير. لا لا مصطفى. ضربت الله. كاين كرمه حجره. Bon، شاف واحد الحاجة هكا شغل الوجوه، ورانا نشوفوا واحد الشقات هنايا في ايه راه يتبان لي صح باللي كاين ممر مصطفى. ها أو شوية اضاءه. شوفوا خويا مصطفى. أنا شغل كانوا يكسروا في الحجر هنايا تبان لي. ها شو الحجرة كيفاش كبيرة. شو هذيك الحجرة قاسي اللي من فوق؟ ماشي هذه هي الدخلة. الدخلة من نشوفهم جالي من هنا. يقول لك زعما شغل هذا وجه، هذا شغل وجه ولا هي تبان باللي كاين دخلة مصطفى. ها منا ما كاش. بالك منه. ضربت الله. هاي شو نشوفوها مليح. هاي تبان باللي كاين طريق مصطفى مور هذا شغل تبان مغارة وقيلة صحة. هاي شو نشوفو منين يدخلوا من العليق. كاين دخله. شنو هذا؟ ها؟ هاي كاين دخله. شوف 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 شوف. ها هذا الماء هذا. اه ها ما هاي. شوفي المغارة مصطفى. شطا. وصح السيد قال لي قلبت لقى تحتها بحيرة. سبحان الله. انتو حجرة. بصح الطريق ما كاش مصطفى. ها طريق ما كاش. بصح شكون بناها هذه؟ شكون؟ تبان قديمة. ها ها تبان قديمة هذه. هذو les câbles تاع النحاس اللي يسرقوا les câbles. ها هيا تأمن انت باللي كاين هذا الكهف هنايا. ها في الطريق السيار. ها؟ تبعها تبعها، هادي نشوفوا وين تخرج. اروح قاسي، روح نزيد نكملوا. واش كاين فما؟ قاسي قاسي، تخاف لو كان راك هكا تنحي في الحجر يطيح علينا من الفوق خويا. شكون ستة في هذا الحجر انا؟ إيه راهم ستة، بصح تخاف يطيح علينا من الفوق. شو هذا الحجرة تقول كتاب. صح جايك شد لغز. ها؟ جاي كاين لغز. هذه فعل فاعل هنايا. اه باينه، بصح تخاف تطيح علينا الحجرة من الفوق. دي قادر تضرب قفله ينفتح كاش باب تاع حجر على بالك. هذو المغارات هكا دايرين الغاز. السيد اللي شاف العفسة هذه على بالو الممرات هذو، صح قاري علم الغبار. واش كاين دخله؟ واش كاين طريق؟ هذا هو الممر. سبحان الله، بالك كان الممر تغلق. وين تروح تلقى قرع في ذي البلاد تحت الارض ولقينا قرع وقيلا.